كيبان لي الحاج بان وليد تخلط عليه تغيير مع التبديل، نغير le système مع نبدل اللعابه ولا نشوف اللعابه مع وراه حتى هذا هذا مشكل. هذا عادل. الشيء الا قلنا بحال هكا، الا ما عرفش ال profil ديال اللعابه ديالو، وهذا راه c'est grave. هذا المشكل هو حنا بغيناك تشوف اللعابه. عادل، عادل، شوف عادل، عادل، الطريقة اللي غتربحنا. المدرب كيعرف الامكانيات ديال اللعابه كلهم وكيعرف الطريقة باش كيلعبوا. الا بدا كي يعني بدا كي عنده مشكل ديال الارتجال ولا هذا، راه مشكل هذا. لا لا، الا شتي وليد من نهار اللي جا l'équipe nationale حتى النهاية ديال Coupe du monde كان la perfection، ال niveau طالع على في الندوات الصحفيه، الدروس في الندوات الصحفيه، ياك؟ من بعد دخلنا في واحد ال mode اخر، mode ديال شي ملي بدا كيجاوب بعض الاجوبة سي عادل. Justement، خلى داك الشيء ديالو. لا عادل، voilà. ودخل في بعض. كاين. شوف، نهار اللي وليد، شوف هاد الزياش هذا راه ما كاينش شي مدرب عارف يتعامل معاه وعارف يجاري. بحال وليد. بحال وليد. Oui. واش دابا حنا غنقولوا للوليد كيفاش يتعامل مع زياش؟ وحشومه كاع. لا لا، كنشوف، لا، انا كنهضرها في ولكن راه مسالة تقنيه، مسالة تقنيه. بعض المرات حنا كنهضروا في ما هو تقني وبعض المرات الاختيارات. لا لا، انا بالنسبة لي الحاج انا اعوذ بالله من قلت انا بالنسبة لي وليد بعض المرات، حيت اهم حاجة هي la communication اللي كتكون بين المدرب واللاعب، ولكن بعض المرات وليد ما كاينش الحوار، les décisions. وليد خصو ياخذ les décisions. match ديال زامبيا ما غاديش نتشاور مع زياش وبوفال وغنقول لي زياش غتجلس ما تلعبش، واخا يقول لي لا انا بغيت نلعب ندير ماتش في رجلي، اخويا ما ديروش. اللاعبين tournoi رمضان يقول لي الله يهديك ترى عندك effectif هذا. المدرب كنقول لك هذا الماتش ما غاديش تلعب. عادل، شوف والله الا شي الطريقة هذه، شي الا سمعت بحال مثلا المدرب كيتشاور مع لاعب، والله الا صافي mal au cœur. لا، كيتشاوروا المدرب مع اللعابه، غتلعب tant، ما تلعبش tant، يلاه راجع tant. عادل، شوف انا لا، كاين هذه القضية في ال haut niveau. ال haut niveau، ولكن ما كاينش نوصل معاه حتى واش يلعب ولا ما يلعبش. لا، ما فهمتينيش انا بغيت نقول لك. شوف، كاين le médecin، اسمح لي. اسمعني نقول لك الحاجه. شوف، هذاك الماتش، اسمعني، هذاك الماتش ما كان فيه لا médecin لا والو، زياش كان زوين بخير، ما عندهاش مشكل. انا جاك كان اختيار. لا لا، بلا عادل. اختيار. اللي شوف، كاين le médecin، كاين ال préparateur physique، كاين l'adjoint، كاين كاع، ماشي adjoint، كاين ثلاثة ولا اربعه. هادو انا متفق مع المدرب يتشاور معاهم. En même temps الا كان عندك لاعب بهذا النوع ماشي غادي نتشاور معاه. ماشي غتشاور معاه، كتهضر انت وياه. غنعطيه غنفسر ليه كاع اللي نفرض نفسر، ولكن انا كمدرب les décisions بعض المرات. Voilà، المدرب c'est le groupe هذه، c'est l'équipe nationale. انا كنشوف انا مدرب، le sélectionneur، شنو هو المصلحة ديال الفريق الوطني المغربي. ودابا ملي وقع الواقع، نتكلموا على Coupe d'Afrique، شكون اللي بقى في الورطه؟ راه بقى فيها مدرب. وليد. راه مدرب كان غادي يمشي من l'équipe nationale. راه الناس، ولكن الناس كيعرفوا واش كيديروا. جاية la Coupe d'Afrique في 2025، ما بغاوش يديستابيليزو l'équipe nationale، الناس كتفكر المستقبل. بزاف ديال الامور اللي خصنا نناقشوها وخص وليد يوقف عليها. يمكن شفنا اللعابه la plupart، شفنا بعض اللعابه كانوا مزيانين وبعض الاخر ما كانش مزيان. شفنا اختيارات ديال وليد اللي ال groupe ما كانش مزيان. ال groupe ما كان. شي المجموعة اللي دخلوا، الطريقة باش لعب ما كانش مزيان. شو ال groupe دخلوا. ولا بالنسبة لل staff. ال staff ديالو شنو الدور ديالو؟ حنا بان بانه اللي كيتشاور معاه واللي كيهضر معاه هو بن محمود، ياك؟ دابا هو جاب بوحزمه، ياك؟ ما خا هو ما قدموش لنا بوحزمه، ما هضرش عليه ما والو، حتى سولو قالوا لي واحد كارا واحد بوحزمه جا، عاد قال لهم حكا راه جا بوحزمه وجا واحد préparateur غير هاد في هاد la coupe، في هاد les deux matchs، ومن بعد غادي يمشي واحد داك اللحيه. ما قدموش داك الشيء. بحال دابا تشوفوا حنايا هذاك السي بوحزمه الخدمة ديالو، بحال دابا فاش خرج الرحيمي خارج سلم على الناس، وليد كيهضر كيعطي les consignes اللعابه، جيتي جا عندك رحيمي قلتي لا لا سير سلم على وليد. شنو؟ N'importe quoi. شنو هذا الشيء يا صاحبي؟ N'importe quoi. علاش زعما؟ علاش سلم عليك؟ خلي، علاش زعما سير سلم على وليد؟ زعما علاش؟ واش وليد مسالي دابا كشي السلام؟ صافي تلاقيتي معاه سلم عليك هو هذاك، صافي ما تلاقيتيش معاه سير تجلس. ما فهمتش هاد. فهمت هاد العقليه. شوف انا، شوف. فهمت هاد العقليه. دابا كون خرج زياش ولا دياز ولا انا غيقول لي رجع تسلم على علاش زعما؟ علاش؟ pourquoi؟ يعني علاش هاد le geste؟ واش انت جيتي باش تقول de quel droit كاع يقول لي هو؟ De quel droit؟ واش جيتي انت؟ شنو هو الدور ديالك انت؟ الدور ديالك وتقول لي سير سلم على المدرب. الدور ديالك هو تقول لي سير سلمو. الدور ديالك انت شنو؟ طبيب بقى طبيب، كنتي زعما soigneur بقى soigneur، كنتي اللي كنتي، كل واحد يخدم في خدمته. حتى واحد ما عنده الحق يبدا يدير في شي حاجه. العلم بعض المرات كنبغيو نعلم. العلم دابا، ها العلم. ودابا كون جاوبك اللاعب غير اش غنوليو؟ لا، كون قال لك لا خليه. لا خليه. كون قرينا. لا، حنا دابا حنا لا، حنا ولينا في la provocation، ولينا في اللاعب indiscipliné، ولينا في برافو، لا برافو الرحيم، لانه تا هو مسكين. في راسو. اسمح لي، اسمح لي، دابا انت اش غادي bon هاد، شوف. هاد petits détails مهمين. Bien sûr. مهمين هاد petits détails. انا ما انا نتمنى ما يدخلش في هاد، راه غادي يولي مشكل عنده. انا كنتمنى الركراكي تكون عنده يعني رؤية كما كنعرفوا عليها، بانه كيعرف اش كيدير. يمكن غلطتي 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 وقول انت اعترفتي بالاخطاء ديالك، ولكن باش يجي دابا ويدخل لعابه جوج ولا شي حاجة حيت كثر عليه الشغل، هذه نقطة ما خصهاش كاع نبقى تدور لا في دماغه لا في دماغنا لا في دماغ اي واحد. انت عندك اختيارات ديالك. الناس، شوف، الناس خدامين ليل نهار، كيجيبوا لك اللعابه les meilleurs، حيت هذاك ابراهيم دياز ولا هاد اللعابه ولا هذاك الدري هذاك يعني اللي جابوا من موناكو ولا هذا بن الصغير، راه ماشي ساهل باش تجيب هاد اللعابه، ماشي ساهل. الناس خدامه، ولكن جابوا لك لعابه عندهم اولا culture tactique واعره. انت هادو ماشي كابرين في des clubs عاديين، بالعكس، هادو واش كيعرفوا شنو عندهم، واحد الثقافة تكتيكية في دماغهم. في اي مكان تحطوه هو كمدافع كذا كيعرف اش كيدير. اللاعب اللي كتعطيه ال message، كتقول ليه كلمة كيفهمك فين غادي، كدير بلا لغه، بلا ما تهضر معاه لا بلغه لا بوالو، عارفك انت على الطابو، عارفك اش باغي دير. ولكن ملي نسمع بحال مثلا هذا يكون اشكال بالنسبة للاعب ولا هذا لحقاش وليد يمكن بغى، يمكن كثر عليه الشغل، هذا انا بالنسبة ليا نقدروا نتجاوزوها، لحقاش ما نتمناش تكون عند وليد بحال مثلا يقول لك كثر عليه الشغل ولا بالعكس. بالعكس، انا وليد. بالعكس، انا كنشوف اللي كيعرف يجري. انا كنشوف la Coupe du monde ماشي سهل المدرب يوصل لل demi-finale، وماشي سهل بان tu gères un groupe. خارق خارق. هضرت هذاك النهار وقلنا راه خصنا لعاب في le niveau ديال بلهندا، كان 10 وكان 8 ولا كان 10، كان milieu offensif. اش دار؟ حولوه، قالوا لي شوف، انت في ballon pied كتخرجها وكتلعبها ورجع défendre في ال milieu وفي la transition ولا في الكره عندنا زيد. راه عندنا اوناحي. عندنا. وانت درت جبتي دوره ورجعتي لعندي الحاج. لا. اش كنقول لك انا؟ لا، قلت لك هاد اللعابه هذاك النهار، قلت لك اش قلت لك هادي؟ قلت لك هاد النوع ديال اللعابه كاين قلال. Oui، حنا والله العظيم الحاج بعض المرات واش حنا schizophrènes ولا الناس بعض المرات. دابا كون ما بدلش غنقولوا ليه علاش ما بدلتيش؟ ملي حنا قبل ما يلعب كنا كنقولوا راه خصك تبدل، فاش بدل صافي. ولكن نهار الاثنين السي عادل اش قلنا؟ خصو يبدل، قلنا خصو يبدل، ما كاينش مرابط، يدخل واحد. اي بلاصتو. بلاصتو. ماشي تلعب ب deux milieux défensifs. Deux milieux défensifs، وراه قلناها، يدخل واحد في بلاصتو، وتذكرنا على لعابه وتذكرنا على هذاك الصغير surtout في الصغير في en attaque. قلنا العزوزي peut-être peut faire. العزوزي قلنا يمكن. ولكن راه ريتشاردسون ما يمكنش يدير le rôle ديال اوناحي. Impossible. واوناحي ما يمكنش واحد يدير le rôle ديالو. لا، دابا actuellement. ما يمكنش، impossible. السيد ballon pied كيعطي لك الحلول، وفي هذاك le côté مع حكيمي ومع زياش، في هذاك le côté القوة ديالنا هو هذاك le côté. ما يمكنش تلعب deux milieux défensifs. خاصك un milieu terrain شي، الا ما كانش اوناحي خاصك milieu terrain بحال اوناحي، ما كاينش. ما شوف، انا كنعاود ناكد، ما يمكنش تجيب انت لاعب à domicile ولاعب باش تماركي ولاعب وعندك مشكل يعني في les buts ما كتماركيش، وعندك مشكل هاد الماتشات كلها. راه ماركيتيني ضد هاد المقابلة اللي لعبنا في اكادير الاولى اللي لعبت، راه ماركا défenseur. D'accord بان رحيمي مشى بحال دار provoqua، ولكن ماركا على راسه. راه ماركا الاخر على، راه ما ماركيناش، راه خصنا نشوفوا تاع ما ماركيناش. لان ما يمكنش تبدل وانت تلعب مع موريتانيا بهذا le système. بهذا le système. كون كنتي لعب مع نيجيريا ولا السنغال ودرتي 2 2 3 1، oui، mais انت تلعب مع موريتانيا اللي غترجع défendre ودير triangle تقلبو. ما يمكنش تبغي تبدل غير باش تبدل. Non. تبدلت على حسب l'adversaire.